صعيب شويه اختار زعما ندوي الاصدقاء. دائما صعيب يعني نطق بالنهايه. واش نقول لك، هي ماشي سهله ثانيك. هكذا نظن انه الوقت الحمد لله ما كانش افضل من هذه بعد التتويج. ونخلو ثاني كما كان للشباب اللي جايين راهم في ابواب المنتخب، نخلو لهم الفرصه يتعقل لهم ان شاء الله. شكرا. يلعب كرة خلفية مباشرة لحلش رفيق، أصغر لاعب في المنتخب الوطني الجزائري 22 سنة، مستقبل واعد وكبير لرفيق حليش. جاهز كنت انا تيتي راك ديتي بلاصتي وبديت نلعب بلاصتي راك داير بالعقبة غا تيتي دو ماتش هذا واش المدرك القوي والموهوب والمروعة، ولكن تغطية دفاعية ممتازة من رفيق حليش لقطع هذه الكرة من اللاعب. وهذه الكرة يلعب عرضية خطرة الجول، كرة تجاوزت الخط. ماذا؟ الكرة ملعوبة والحضري وتبعد الله. حداني اوه حليش لا يرجع اليوم انا عيط متعب. اوه جاتوسو يا حليش ماذا اقول عنك يا حليش، انت بطل، انت رائع مهما كان انت البطل وانت الرائع. كريم زياد يرفعها الى مرتفع الى conceded a goal there. Rafik Halish. It's good defending. It's on the roof of the net. It's really closed in. Only a corner. Looks to the referee as if to say, look, I'm innocent here with this challenge with Halish, who's got a knock. What's the referee going to do? C'est Yacine Brahimi qui joue ce corner. En deuxième poteau, l'ouverture du score. Le premier but du match pour l'équipe nationale d'Algérie qui, dès le début du match, marque un but hyper important grâce à Rafik Halish. والله يا أخي شو نقول لك، أنا قائد فريق هذه ما كنت حابها لكن الظروف وحتى اللعيبه هم اللي اكدوا عليا اللي شكلي الاقدم والانسب. ان شاء الله اللي تضيف الاضافه لرفيق حليش باش ان شاء الله يزيد الاضافه للمنتخب. 1-0 مازال واحدة من الزمن الجميل، والهدف الثاني شكون يراهن؟ رفيق حليش يصعد الرفاق يكتب أغلى انتصار. الله سجل أنا عربي، دون أنا عربي، اكتب أنا عربي. ضربة ميلر رائع أنت ضربة مرمى، يقول الحكم هايل أنت يا حليش، هايل يا رفيق. الكرة صعبة للمنتخب الألماني، ما تقلقش، لم تدخل، لا تخافوا. مسعود أوزيل، هايل يا حليش، هايل يا حليش.
حليش ما قدرش، خلاص ما قدرش سيد الحكم، رفيق حليش لم يعد قادرا سيد الحكم. قدام النافع قلت لي انا باش نديكم دافر الحمد لله جبناها بيا الحمد لله خويا اللي من تهديها انا هديها هذه كاع الشعب الجزائري اولا ثانيا لعائلتي الحمد لله يا رب.